الماتش اليوم كيف على حسب. مقابلة النجم الساحلي، معناتها مقابلة النجم الساحلي معناتها بالنسبة لنا احنا مقابلة كبيرة، معناتها deux فرق كبار في تونس، surtout معناتها أقرب فرصة باش نرجع ثقة الجماهير نتاعنا بعد معناتها ال parcours الخايب شوية اللي قاعدين نتعدى فيها في ال championnat. بس معناتها لازمنا في ربي نكونوا حافظين كيما يلزم، خاطر وصلنا لمرحلة معناتها لازمنا معناتها نشوفوا لغة الكورة نحشموا على روحنا شوية، خاطر وضعية التراجي توا وضعية معناتها قاعدة ونرفعوا ونيونا ونفسكم، معناتها عمرنا ما عدينا بها المرحلة هذه. نستوى معناتها مع joueur جدد، مع إطار فني، معناتها قاعدين نخدموا في خدمة كبيرة، surtout معناتها قاعدين نخدموا في خدمة كبيرة، malheureusement النتيجة مش قاعدة تتبع فينا. بس هو معناتها أحسن اختبار بالنسبة لنا احنا باش نرجعوا ثقة الجماهير نتاعنا، surtout نلعبوا في أرضية الميدان نتاعنا قدام ال public نتاعنا، نتصور معناتها باش يكون حاضر كيما يلزم، وإن شاء الله قدرة ربي فما كان خير في هذه.